تكملوا وتستمتعوا بالحلقة ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وفعلوا الجرس. كيف تحبين اناديك؟ ماجدة. ماجدة. مو بشيخة ماجدة. لا طبعا. ماجدة. فبداية ماجدة بصراحة كيف حالك؟ زينة. هاللحظة أنا زينة. بعد ما أدري إيش يصير. والفترة هاي؟ لا نيفر بيتر الحمد لله. عشان انتي يعني وحدة ما شاء الله مريتي في وايد تجارب، رولر كوستر يعني من المشاعر والتجارب في حياتك الحمد لله. بس في هالفترة كيف توصفين اللي تمرين فيه؟ هالفترة أحس إنها شوية نضج. بديت أفهم اللي حولي، بديت أفهم مشاعري، بديت أعرف شوية أسوي كنترول. للحين ما وصلت يعني طبعا للقمة، لكن قاعدة أحاول. وإذا سألتك ماجدة أنت منو؟ كيف توصفين نفسك؟ أنا الإنسانة ماجدة فقط. أنا الوحدة اللي تبي تطلع من هالدنيا مسوية شيء إنساني. هذا هدفي. ليش؟ أحس إن الواحد كلنا لازم نحاول نقدر على قد ما نقدر إن نساعد ناس للناس، خصوصاً في هالصخب اللي إحنا عايشين فيه. نحتاج إن شوية يصير في إنسانية. تحسين الإنسانية ناقصة؟ وايد. عشان أنت قلتي مفروض كل حد، بس المفروض شيء والواقع شيء ثاني. يعني ذاك اليوم طالعين من سينما وكان فيلم وايد ثقيل. الفيلم كان Sound of Freedom ومتعب، يعني فيلم حلو وايد وأنصح الناس يشوفونه. بس يتكلم عن تجارة الأطفال من ناحية جنسية والدمار اللي في الدنيا. فالأمي تعبت وجلسنا برا السينما وتصيح وتقول الناس يعني يقولون إن الدنيا بخير وكذا، بس إن الدنيا مو بخير يوم فيها الأشياء تستوي فيها أولاد وفي شر، في وايد شر في الدنيا. أعتقد هذه هي الدنيا. يعني تخيل الدنيا كلها خير ما تصير دنيا. بس أتوقع أن الواحد لما يشوف الشر يتحرك، يتأثر ويتحرك. فهذا شيء يعني الادفانتجز أو الشر الوحيدة أنك أنت تشوف الشيء وتقول لا هذا غلط، وتحاول أنك تصلح نفسك أول، وتحاول تصلح محيطك قد ما تقدر. صح. وانت متى حسيتي ان انت كامرأة لازم تكونين إنسانة وعندك هالمسؤولية، ولا هالقدرة ان لا انا اقدر اضيف، ليش ما اساعد لو اقدر اساعد؟ هو الإحساس كان فيني من زمان. بس لما تفاقم الصج، لما تعبت نفسيا. يعني حسيت إن يعني في الكف صحاني this is life. هذه هي الحياة. الحياة مو شيء بس وناسة وشيء، لا، في مشاعر ومتعبة وشلون نتعامل معاها. وصار عندك تعاطف، صار في empathy، صرت أنت تشوف الناس وتتمس لهم العذر. أول لا أنت المفروض تصير كذي، أنت يعني عرفت. خففت من هالشيء الستريت فورورد أكثر، يعني خففت منه شوية. إذا ماجدة قلت لك ارسمي لي على صفحة بيضة ولا لوحة بيضة فاضية، قلت لك ارسمي لي أي رسمة تمثل حالتك النفسية. غيمة. ليش؟ لأنها ما تتشكل يعني بصورة ثابتة، كل مرة لها شكل. وأنا حالتي النفسية مثلنا كلنا ترى، مو بس أنا،
كلنا حالتنا النفسية يعني مثل ما قلت رولر كوستر. خيمة. وطفولتك كيف كانت؟ I'm blessed صراحة بطفولة جدا. أنا أول بنت في العائلة، يعني كل الدلال والدلع صراحة. شنو بعد؟ طفولتي يعني أتوقع أن هي كانت مثل طفولة أي شخص آخر، ولكن أنا أحس أن كان فيها شدة زيادة عن اللزوم. لكن كنت في وقتها ما متضايقة منها لما أشوف كل اللي حولي يطلعون يروحون، ممكن يروحون حق أصدقاء، يزورون، يروحون عيد ميلاد. إحنا لا، إحنا لازم يعني طلعة تكون مع الأهل. عندك يعني أهلنا ما شاء الله وايد، فعندنا مليون عيد ميلاد بس كلهم أهل. اللي بالمدرسة ودي إني أشوفهم برا المدرسة بس ما أقدر. كان شوية يتعبني هالشيء، بس بعدين قلت it shaped me in a way. انت مع هالشيء انه بس مع العائله ولا لا؟ لا. المفروض مع بناتك لا مو بشيء؟ لا انا مع بناتي لا. مع بناتي يعني I'm more open اكثر يعني. فكان في شده، كنتي في نعمه قلتي. وبعد شنو بعد؟ اعتقد انه يعني الحمد لله كل شيء كان متوفر لي، ولكن مثل ما انت عارف وايد شده. الالتزام وايد بالوقت، الدراسه لازم تكون مضبوطه، يعني كنت يعني بالمسطره والقلم كلنا يعني. بس هالشيء نفعنا صراحه، يعني I'm always punctual الحين. I know where to go. I have يعني كذي like a goal to go to. افهم شويه يعني. هذا كله من الحياة الشديدة اللي عشتها في طفولتي. بس يعني لما أقول شديدة ترى يعني مو وايد شديدة، بس أنا أحس إنها هذبتني. فعلاقتك مع الوالدة الشيخة أمثال كيف كانت؟ قلت لك أنا البنت الأولى، فصراحة خذيت أكثر دلال. من الأم بعد؟ من الأم. عشان عموما دائما الواحد يتصور تلقائيا الأب والبنت. إيه يعني كنت أنا وايد أحب الظهور. كنت وايد أحب أسوي مسرحيات ورقصات وما أدري شنو، فكانت أمي وايد تساعدني. مرة في أغنية حق صباح، الله يرحمها المطربة صباح، كانت تلبس فستان وفي لايتس، والأغنية تقول طفوا نور الكهرباء، فيطفي نور الكهرباء والدرس يكون كله في هذول، تعرف ملوت الكريسماس لايتس. أمي سوت لي هالفستان، يعني من كثر ما أنا I was so fond of it. أمي سوت لي هالفستان، فيعني في أشياء صراحة I'm very blessed. وهي اللي كانت الشديدة ولا الوالد؟ هي كانت شديدة. أوكي. وعلاقتك مع الوالد شيخ جابر؟ علاقتي مع والدي جيدة. والدي يعني يعني بعيد عن التربية، مخلي الموضوع على الوالدة. فهو كان بس مجرد الوالد اللي تسولف معاه واللي يعني تلعب معاه لما كنا صغار، بس ما كان في ديسيبلين من الوالد صراحة. الديسيبلين كله كان من الوالدة. تؤمنين أن الطفولة هي اللي تحدد، خصوصا أول 5 سنين، هي اللي تحدد 40 اللي بعدها؟ طبعا. أؤمن، مع أني واثقة لما الواحد يكون يعني طفولته مأثرة سلبا على حياته، ممكن مع الشغل يطلع منها، ولكنها وايد تأثر. وتحسين ماجدة كونك شيخة صعب؟ ما أعتقد أنه صعب، لأن إحنا بالكويت يعني حياتنا كلها ما فيها تفرقة وايدة يعني. بس يصير سبوت لايت عليك. وفي أشياء يعني ودك أنك تقولها، ودك أنك تعبر عنها، بس أنت ما تقدر تعبر. وهذا الشيء شوية ضايق، لأن أنا يعني بالنهاية أنا إنسانة وأبي أشارك وجهات نظري وكلامي يعني. عرفت؟ وانت يعني إنسانة بالعكس أحس تعبرين، يعني يمكن لو ما نفكر بس في الكويت، نفكر
في العالم كله الرويال فاميليز والناس اللي من هالشخصية ولا العوائل الحاكمة، أمراء، ملوك، شيوخ، وايد يكونون حتى مدربين إعلاميا، ما بيقولون بعض الأشياء، بس أحس أنت غير. يعني أنت من النوع اللي بتتكلمين عن الصحة النفسية، عن أشياء يمكن الناس ما تتوقعها. فما أحس إنه، ما أعرف لو هذا يا على كبر ولا أنت من صغرك شيء. أجل نرجع حق النشأة. الوالدة كانت تخلينا يعني من ناحية التفكير والتوجه وايد معطيتنا مساحة، ودائما تشجعنا على أن إحنا ونكسر الحدود. نكسر الحدود مع أنك تحافظ على القيم طبعا. بس سالفة هذه كسر الحدود، حتى أنا الحين ماي موتو أن ودي بالعالم اللي يكون بدون حدود ولا قيود. لأن فعلا الحدود والقيود جدا تخليك في أشياء ممكن تسويها بس ما تقدر تسويها، أو تروح عنك الفرص. فشنو كان السؤال؟ عن اللقب شيخة. اي وانت كنت تتكلمي عن تعبير عن النفس ولو يا على كبر. اي بالعكس عادي حسيت اني انا I want to be myself. ابي اطلع حق الناس بدون مكياج وشعري مسوى وانا اطبخ، وانا يعني احب كذي، احب اشارك الناس حياتي. لان احس ان في عالم كله فيكنس وماسكات. خلونا شوية نقطط ماسكاتنا. يمكن لو في ناس وايد ترى يعني قالوا لي ماجدة يعني شكرا انك سويتي كذي، احنا قمنا نسوي كذي. وهذا يعني بالضبط اللي انا ابي، انه خلونا نكون حقيقيين لفترة، يعني او مو لفترة، شوية اكثر. صح، اكثر. ايه دائما قاعد افكر اقول الانسان الحقيقي اصلا، هل في اي انسان في هالدنيا، في هالغرفة، في هالمكان، في العالم، هل في أي إنسان حقيقي 100%؟ يمكن معظمنا بنتفق بنقول لا، ما حد شفاف 100%. وفي كانت في دراسة ما أتذكرها بالضبط، بس بقول الفكرة إن لكل إنسان أظن 3 شخصيات. الشخصية الاجتماعية اللي الدنيا يشوفونها في المجلات، يشوفون عنك، ولا برا من بعيد، ولا مكتوب عنك. هالشخصية البارزة، الشخصية اللي أنت حاطتنا وعكستنا على كل حد برا. بعدين شخصيتك مع المقربين، أهلك، بناتك، رابعك القراب. بعدين شخصيتك أنت ما حد موجود. أنا يمكن عندي 7 شخصيات أو أكثر يمكن. لأن أحس أن مع كل individual معين أحتاج أني أعامله بشخصية مختلفة علشان تصير العلاقة زينة، وعلشان يعني نستفيد بوث. وهذا الشيء يعني ممكن تقول إنه هو تلون، لا مو تلون. أنا أشوفه إنه هو بالعكس، أنت قاعد علشان اللي قدامك أنت تهتم له، فتحتاج إنك أنت تكلمه بالطريقة اللي هو يفهمها علشان توصل معلومتك. هي على النقطة يمكن ما كملتها عشان أنت تكملينها معي. موضوع الحقيقة، لو نتفق أنه يمكن صعب أي حد 100% حقيقي، ولكن كل ما الواحد يقدر يزيد هالنسبة نقدر نسميه هالشخص حقيقي. ماجدة يوم أنا لست وياها، وحتى يوم شفتها خلف الكاميرا يا أخي نفس الشيء. فبدينا نعرف أن هالإنسان حقيقية، تشوفه حتى من بعيد، تشوف مع شخص، تشوف مع قرصون، مع سايق، تقريبا تشوف التفاوت بلس ماينس خفيف، تقولها نفس الشخصية، الدي ان اي موحد. هالشخص احسه حقيقي. بس في شخص تشوفينه يوم مع حد وايد عنده يمكن منصب، ولا عنده فلوس، ولا مشهور، تشوفينه بطريقة معينة. بعدين تشوفينه كيف يعامل مثلا حارس البناية. اي لا يعني هذا من أصعب الأشياء اللي الواحد ممكن يعني يمر فيها وما يعرف يصلحها بصراحة. لما تكون أنت يعني ما عندك القيم الواضحة أنك تعامل كل الناس نفس الشيء. فأحس أنه، وصدقني لما الواحد يصير كذي والله العظيم أريح له
جدا اريح. انه يصير كيف؟ لو يصير مع الواطي والعالي او مع الكبير والصغير كله نفس الشيء، بس شنو يحاول يكلمه. انا هذه نقطتي، اني انا اكلمه بالطريقه اللي هو يفهمها علشان اوصل رسالتي. فالياس تقولين ان الاساس ولا البنيه التحتيه هي وحده، بس بعدين تتاقلمين مع كل شخص حسب، يعني ما بتكلمينه يمكن بمفردات وما بيفهمها، ولا طبعاً. مع البيبي خصوصا مثل يا اليوم بتجلسينه ما بتكلمينه بالدقه والاشياء اللي هو ما بيفهم، بتبسطين الجمله وايد. تعرفين بتقولين شيء كلام مكسر يمكن، بس على الاقل يفهم. اوكي. شو تحسين هدفك في الحياه؟ يعني ليش تسوين كل الاشياء اللي تسوينها؟ انا لما اقول هالشيء حق نفسي اقول ماجدة لا تقولينه، يعني كنا عيب. بس بصراحه انا قاعده اساعد اولا لان هالمساعده تجلب لي السعاده. فيعني انا صدق اهتم باللي حولي، ولكن هذا سيلف كير يعتبر لي. واعتقد ان الايام اللي انا ما اساعد فيها او ما احس اني انا ريحت احد ما اكون مستانسه. هو يعني اتوقع ان انا اسميه انانيه، او انا انظر له الى انه هو انانيه، بس بعدين اقول لا ماجدة مو انانيه، يعني لازم تحبين الشيء اللي انت تسوينه. صح. فيعني انا ام ديبيتنج ماي سيلف. صح. طاري الانانيه، كلنا كبشر انانيين، وهالشيء لازم نتصالح معه. بس حلو الواحد يكون اناني وفي نفس الوقت يعطي. فانت كأم يوم تقول انا اصلا كنت اقوم الليل عشان ارضعك واهتم فيك واغير. زين، الام يوم تقوم في الليل هل تفيد هالبنت البيبي؟ اكيد. ولا الولد البيبي 100%، عشان نظفتها سبحتها بدلتها اكلتها، ما نختلف. بس بعد سوت شيء عشان هي تحس ان هي ام زينه، عشان بالضبط. لو نامت والبيبي يصيح والبيبي وسخ وماما تسبح هي تحس ان انا ام فاشله. ففي جانب ان انا بحس ان انا ام زينه ولا ابو زين، وبعد يستفيد هالطفل. فنفس الشيء اللي انت تسوينه اليوم، تقولين اوكي ماجد انت تحبين هالشيء، تفيديننا صح، ينعشك ويحسش بامتلاء روحي جميل، بس بعد في فايده، ويمكن الفايده وايد اعظم عن اللي انت تستفيدين منه. صح. بصراحه انا وايد حسيت هالشيء، ومؤخرا قاعد يصير في عندي امتنان كبير، واتوقع ان هذا الامتنان هو جزء كبير جدا من علاجي النفسي. يعني ترى احنا كلنا معرضين حق العوامل النفسيه، وماكو احد يقول ان انا تشافيت بالكامل، لان ما تدري انت اي يوم يصير عندك دروب. ف قد ما تقدر تحاول تطلع تولز معينه او اشياء معينه تحاول انك تساعد نفسك فيها لما تمر في التعب النفسي. وانت الصحه النفسيه شيء وايد مهم عندك كموضوع، ليش؟ لاني انا عانيت، وصراحه يعني لما حاولت اني اتكلم عن الموضوع ما تتخيل كميه ايش يسمونه انه يعني يصدوني عن هالموضوع، انه لا تتكلمين ماجدة بليز لا تتكلمين. حسيت ان الحين صار موضوعي مو موضوع ان انا تعبانه نفسي، لا الموضوع ان انتم ليش ما تبوني اتكلم. ومن هني بدت التويست بحياتي، وهذه التويست انا يعني سبحان الله يقولون لك رب ضارة نافعة. انا لو ما تعبت نفسيا كان انا ما دخلت هذا المجال وما ساعدت ناس. ماجدة ليش تحسين الناس ما كانوا يبونك تتكلمين؟ واحدة قالت لي ان بناتك ما راح يتزوجون. واحدة قالت لي ان انت الستاتس مالتك ما يصير انك تتكلمين بهالكلام. قلت يعني انا بشر بالنهاية يعني، واتوقع ان كلكم قاعدين تعانون نفس الشيء، بس انتم يعني تحبون تلبسون مثل ما قلت لك الماسكات، انا ما احب الماسكات وايد. هو تعرفين مجتمعاتنا العربية تعودنا نحط الاشياء تحت الزولية،
ونقول انه ما في شيء في الغرفه نظيفه ما في ولا شيء، بس حاطين كل وسخ تحت الزوليه وجالسين نقول لك كل شيء تمام، بس انت تعرف انه مو بتمام. انت كأم انت كأبو تعرف ان الموضوع مش تمام في البيت هذا. ليش تتغاضى؟ ليش تسوي عمرك ما تبغى تسمع؟ بس المشكله انت تعرف داخلك انه ولدك بنتك اخوك في مشكله في البيت. بس لو تعودنا نحن كمنهج في الحياه وكاسلوب في الحياه تغاضي، انه بسوي عمري انه مش موجود، يمكن ترى صدق مو موجود، لا موجود. واللحظه اللي انت بتقول موجود، هالمشكله اللي كانت شيء صارت بالضبط، تقبلناها. هاي اول خطوه. فاحس اللي انت سويتيه ماجده يعني خوف وايد ناس عشان ما حد يبغى يشل الزوليه. بالنسبة حق الخوف أنا عندي معاه يعني سالفة طويلة. أحس إن الخوف وايد يعيقنا عن وايد أشياء للأسف. أنا قد ما أقدر أحاول أكسر الخوف اللي فيني، والحين حاليا أقول لك ترى أنا ما أخاف من ولا شيء إلا العوامل اللي أنا ما أقدر أسيطر عليها. أما أي شيء أنا عندي دبرة فيه أقدر أسوي فيه شيء لازم ما أخاف. وحتى لو يجيني خوف أقول لا لا ما يصير، أنت تبين تتقدمين، فعشان يعني تروحين خطوة زيادة تحتاجين تتخلصين من الخوف. هو تعرفين في نمو كبير يوم الإنسان يخوض تجارب مش مريحة، صح؟ الألم أحلى مدرس. ما تتخيل شلون الألم يعلمك ويقويك ويخليك تتقدم. وأنا لما أتكلم عن تقدم ترى أبداً ما أفكر نجاح ولا لا، أحس أن تقدم كإنسان، صرت إنسان أحسن. وهذا أهم شيء ترى. وشو تجاربك مع الكتاب؟ صار صديقي ملازمني يعني، مرة يروح مرة يجي، بس تعلمت عليه. وبالعكس يعني كنت أول أحاول أني أصد، يعني أحاول أني أنساه. لا الحين شكرا للثيرابي طبعا تعلمت أني أشوفه كشخصية جاتني مسيرة علي سيرتني، وأتعامل معها وأقول لها يلا الحين أتوقع أن it's time to go. يعني أحاول أكلم الاكتئاب اللي فيني بصراحة، و it worked. وجربتي أكثر عن نوع؟ لو أنا مش غلطان الكتاب ما أعرف أنت تيجي تصنفين لي، بس أعرف في بوست باردم بعد. إيه في بوست باردم، في اكتئاب بعد الإنجاب صح؟ كلينيكي، في اكتئاب سريري أعتقد هذا هو، في اكتئاب حاد. أنا مايلد الحمد لله يعني. بس هذا المايلد اللي يسمونه الخفيف وايد تعبني وايد. ليش؟ لأن تحس إن ما تبي تعيش. هالشيء مو زين. أنا قايلة ما راح أبكي. مو زين عشان كنتي خايفة ان انت ام وهسه تحسين المشاعر؟ احس اني لازم اصير قوية حق اهلي، حق بناتي، حق زوجي. ما احب الضعف كذي، يعني اني انا literally ما اقدر اطلع من الفراش. ما ابي امشط شعري، ما ابي اشوف نفسي بالمنظرة. احس ان الحياة ما لها معنى، وليش احنا هني، وهالسوالف اللي تتعب الصراحة. وكم طول؟ هو يروح ويرد، بس أول مرة يعني اكتشفت إن أنا كان يجيني بس ما أعرف إنه هو اكتئاب. بس بعدين لما يعني كنت في موقف وايد متعب، يعني كان الوالد تعبان وايد، وكنت بروحي وأمي وأخوي الكبير مو موجودين، كانوا مسافرين، وأنا كنت بالوجه يعني. وكان عندي ضغط شغل وضغط يعني، خلاص انتهيت.
وأتذكر أن في الفترة هذه اللي أنا قاعدة أتعالج فيها، يعني تقريبا 3 شهور اللي قدرت أستعيد عافيتي مع الأدوية طبعا. في هذه المرحلة كان في جزء من التعافي غير الأدوية، هو أن شكرا للناس اللي حاولوا أن يمنعوني أني أتكلم عن الموضوع. أشكرهم وايد، لأن خلوني I go forward، خلوني أنا لا بكسر هالحاجز وبقول حق كل الناس. و you know what، أنا عندي سوشيال ميديا وعندي عندي منصات، راح أشارك الناس. فأول ظهور لي من بعد 3 شهور اختفاء كان كذي، أنا اختفيت لأني أنا كنت تعبانة نفسياً، ورحت دكتور وعطاني علاج ولا أزال أتعالج، والحمد لله أنا زينة الحين بسبب العلاج. فبليز اللي تعبان نفسياً حرام يضيع يوم من عمره وهو تعبان، والعلاج قدامك. وكيف حسيتي مسويتي هالشيء؟ راحة مو طبيعية. بس أتذكر أنا كنت ماسكة السناب شات وأتكلم، ويطلع لي فوق الناس اللي ترد علي، وصار يعني وايد، وكلهم ناس أعرفهم ناس ما أعرفهم، عندهم نفس المشاكل بس ما يتكلمون. يعني أتذكر في شيء أنا ما أنسى، أن في شخص أعرفه، واحدة أعرفها جدا، قالت لي أنا صرت مدمنة بسبب الاكتئاب. أنا لا تقولين كذي. أقول يعني على طول أول ما خلصت قلت لها ليش؟ كانت تقولي لأني ما أروح دكتور وأحاول أنا أسكت الإحساس هذا، I numb it up بالمهدئات، والحين أنا أدمنت عليها، وحاليا أكلمك أنا في ريهاب. يعني هذه الإنسانة أنا أعرفها، بس عمري ما توقعت إنها يعني راح تفتح وتقول لي هالكلام. تعرفين ماجدة، وتعرفين انت هالشيء بس يمكن ما تعرفين كم انت عطيتيهم، انت سمحتي لهم، سمحتي للناس يتكلمون. أنا سمحت حق نفسي أول. صح، بالسماح لنفسك وان اخترتي ان تقولينه علنا. تخيلي كم قلب ارتاح ان الشيخة ماجدة يستمر في هالاشياء. لو هي ستمر في هالاشياء، هي مش معصومة من هالمشاعر، هي ما عندها شيء انا ما عندي، هي انسانة وانا انسان، وتكلمت وشجاعة. ليش ما نتكلم؟ بس اظن هالكليك هذا اللي يصير ان انا مو بالوحيد، هي بعد هي يمكن تحس فيا، هي فاهمة، ما حد فاهمني في البيت. وهاي عندنا مشكلة في يعني الصحة النفسية ما لها منطق. وكان عندي ضيوف بالملخص المفيد، جبت زوج وزوجته. هي كان عندها ستيل بيرث، اللي هو اول ما ربت البيبي كان مو بحي اصلا، ما في نبضة قلب ولا شيء، بس قالوا لها لازم تكملين الليبر، لازم تنجبين، بس البيبي ما بيكون عايش. فتعبت وايد من هالوضع. وبعدين حملت بعد مرة ويابت بيبي، واستولى بوست باردم ديبريشن، اكتئاب ما بعد الولادة. فزوجها وايد منطقي مثل معظمنا، يمكن احنا ريال مرات نلعب على المنطق اكثر، وكان يقول لي كيف مكتئبة؟ شوفيك يعني عندك الحين بيبي صاحي، كيف مكتئبة؟ على اي اساس؟ ما في اي تبرير لهالشعور. وتقول انا احاول افهمها، مثل ما انت يوم تكسر ريلك هذا جرح يباله يداوى، ترى هذا مريض. صح، مو بعد كيفي. صح المنطق يقول مفروض ما اكون مكتئبة، بس هذا مو موضوع في منطق. فلازم كنا نفهم ان الموضوع مو بسويتش، مو بس لزقة ولا خياطة وخلاص في نفس اليوم تعافيتي. هو it's an ongoing thing، يعني مستمر اتوقع لين اخر يوم في عمرك. خلاص انت قاعد تتعامل مع هالشيء.
بس انا ترى هم كذي يعني كميه المسجات اللي تجيني او التعليقات ان انت عندك كل شيء ليش مكتئبه؟ اقول لهم يعني اذا عندي كل شيء معناته لازم ما يحق لي انه يعورني راسي ولا يحق لي يعورني بطني ولا يحق لي يعني احنا اوادم بالنهايه. في فيديو لمايك تايسون حد قال if you have a lot of money شيء بما معناه if you have a lot of money you know you should be happy. قال only the ones who have a lot of money know that it doesn't buy you happiness. Doesn't buy you happiness. Is money nice? Yes, but إذا الأساس ضعيف، لو أنت من داخلك أصلاً مو بسعيد، إن شاء الله أعطيك ملايين وبلايين، أنت مو بسعيد أصلاً. لو أنت سعيد ومشتغل على نفسك ويجيب لك فلوس بتقول شكراً، أقدر أستعملها حق نفسي، حق أهلي، حق الناس، أضاعف سعادتي. بس لو أنت مو بسعيد، الناس اللي مثل الأطفال لما تجيهم لعبة أول ما تجيهم يعني عرفت شلون مستانسين فيها، يحسون بالسعادة المطلقة ويدرون أن هذه اللعبة هي اللي راح تسوي لهم حياتهم وردية. فنفس الشيء اللي يعني يحصل على المال في البداية يعني كذي راح يحس بهالشعور أنه أو مو بس مال، أي شيء يكون أنت ما عندك إياه وجاك راح تفرح فيه وايد، بس بعدين لا راح تصحى وبتقول لا ما هذا مو كل شيء. فيعني تعرف شلون بعدين تبي تشوف شيء أكثر فتروح تبحث على الشيء الأكثر، ولما توصل وتتعمق فيه تقول ها كنا أبي بعد أكثر. عادي يبتدي عاد مثلا يكون مادي بعدين يصير معنوي يعني. تعرفين عندي مرات سؤال أسأله، وهالمرة بسأله حق أي حد ياس يسمع وحقك أنت بعد. أقول تخيلوا أنتوا على طيارة وخلاص الكابتن يقول إن الطيارة بتطيح ما في أي مجال، وتعرفون مثل في الأفلام دائما تشوف تذكرين بتصل حق حد ولا كذا. إيه؟ أقول يبولي الشخص اللي بيقول شنطتي البيركن ولا سيارتي الفراري صح، ولا هالشهادة اللي حصلتها في الجامعة، ولا بتفكر في أي يعني أنا أراهن أنه ما بتفكر ولدي أمي أبوي صح، ما بتفكرين ولا شيء ثاني. فهذا شو معناته؟ هالفلتر هذا اللي توني أنا شخلت لكم أفكاركم، هل اللي أنتم تفكرون هالماديات مهمة، البيت السيارة ما تسوى شيء؟ هو شيء مهم يعني ما يختلف عليه اثنين، لأنه هو عنصر يريح لك حياتك يعني يخليك ترتاح أكثر، لكن هو مو كل شيء. أنا ما أسعى له، أنا هو كذي يعني indulgence، موجود مو موجود أنا أعيش بدونه. وإذا موجود ترى حلو يعني، لا نصير إحنا وايد مثاليين، لا والله حلو، لكن ما يحجب الأشياء الرئيسية اللي أنا أبيها بحياتي، ما يغطيها أو يقول خلاص ما تحتاجينها. لا، أنا هالنقطة نفس ما أنت قلتي، ما يقول لا تدور السيارة الحلوة لا تدور البيت الحلو، بس شو أنت قلتي كلمة حلوة، الأشياء الرئيسية بعدين الأشياء الثانية. طبعا. الأشياء الرئيسية، هل أنت تقضي وقت ويا أهلك ويا أولادك؟ هل عندك أصدقاء زينين؟ هل تهتم في نفسك؟ هل تتدرب رياضة؟ هل تاكل زين؟ هل تنام زين؟ بعدين نفكر في الأشياء الثانية. صح. مشكلة هذا يعني الناس اللي يفكرون بهالشيء ناسين كل الأشياء الرئيسية. إذا الاكتئاب كان شخص، كيف توصفين هالشخص؟ عشان انت قلتي هو مرات موجود ومرات يمكن يالس. تعال. والله أنا عندي يتلون بعد الاكتئاب. أحياناً يكون شرس، أحياناً يكون لطيف، الإزعاج اللطيف عرفت؟ وساعات يكون مثل أحس إنه يقول لي اصحي يعني do something، حاولي إنك أنت تطلعين مني أو توخريني، كأنه يكلمني يقول لي fight me. وآخر واحد كيف كان؟ آخر واحد هذا مال fight me. إيه
وأتوقع أنه بس هذا اللي بيجيني، الثانيين ما راح يجوني يعني مور، يعني أتوقع لأن خلاص أنا عرفت الفورميلا، عرفت متى يجيني، شلون أتعامل معاه، شو الأشياء اللي تعورني، يعني أحاول أسجلها علشان أعرف مرة ثانية شلون أتغاضى عن هالموضوع عشان ما يعورني، عرفت؟ قاعد أتعلم. كيف شو الفورمولا حق اليج؟ كيف كيف تطلعين منه؟ شو لازم تسوين؟ أول شيء إني acknowledge it، أنا أقول إن أنت موجود، يعني هذا أول شيء. بعدين أحاول أكلمه، يعني أنت إيش تبي الحين؟ شنو فيني الحين اللي مضايقني؟ ليش أنا متضايقة؟ ليش أنا تعبانة؟ ليش أنا ماني قادرة؟ يعني ترى هو يرهقك لدرجة إنك أنت ما تقدر تؤدي مهامك، وهذا جدا صعب، يعني خصوصا مهامك الانتمت، العاطفية، الأسرية، هذه كلها. فصرت يعني صرت أحس إنه خلاص أنت جيتني الحين، أنا راح أعرف بالضبط شنو اللي مطلوب مني إني أحاول إني أتخطاه. ساعات وايد أفشل طبعا، مو دايما ناجحة أنا، بس أحاول. وبعدين ترى هو فترة وأكيد راح تطلع منها. فقمت أعرف أصبر عليه شوية، قمت أحس إنه أدري متضايقة بس بيروح. بس مثلا هل عندك مثلا بعض الروتينز تقولين لازم أتمرن، ولا لازم أطلع من البيت، ولا لازم أكون مع ناس، في شيء معين يساعد تشغلين نفسك؟ journaling، لما أكتب مشاعري هذا نمبر 1 يريحني، لأن إحنا ترى ما نعرف إحنا شنو. الحين أي أحد خلي يمسك قلم ورقة وخلي يكتب اللي هو يحس فيه، راح ينصدم، يقول هذا أنا؟ إيه. الزواج من سن مبكر، أنت خطبتي 15، تزوجتي 17. هل أنت مؤيدة للزواج المبكر اليوم في هالزمن ولا لا؟ لا. ليش؟ الحياة تغيرت. يعني أنا أشوف بناتي الحين، واحدة لما كان عمرها مثلا 19 سنة أحس إنها للحين بيبي، وأنا أقول أوف، أنا يوم كنت عمرها عندي شيخة وبحامل بشريفة يعني. فالدنيا تغيرت. وأحس إنه لازم يعني تنضج البنت علشان تتزوج هالأيام، يعني لازم تنضج، لازم يكون عندها عائد مادي، لازم يكون عندها شهادة، يعني لأن الدنيا الحين تغيرت، مو مثل أول. وشو أهم شيء في الزواج في رأيك؟ إنك تشوفه كأنه شراكة 50-50. هذا الزواج بالنسبة لي، أنا معي بارتنر وعندنا كذي شركة، هاي الشركة لازم تنجح، ولازم كل الأفراد اللي فيها يكونون في أحسن حال. يعني هذا بالنسبة لي هو الزواج. نظرة حلوة كشركة، صح، البيت شركة، العائلة شركة. وشو بتقولين حق البنات هالأيام، ويمكن الأولاد بعد، صح، يعني اللي العلاقات الحين صارت أظن وايد غير عن قبل 20 30 40 سنة. علاقات سريعة، علاقات كاجوال وايد أكثر عن سيريس، طلاق عالي وايد في العالم كله، حياة سريعة، ما حد له صبر، ما حد له نفس. أنت شو نظرتك لكلها؟ هذا موضوع وايد ثقيل، وايد مأثر فيني، يعني ما تتخيل شلون لما أشوف عالمنا الحين مختلف تماما عن أول. أنا ترى ما عندي نوستالجيا الله خل ترجعي، لا، أنا أحس إن كل وقت لا، يعني لا ظروفه ولا حياته، والمفروض إن إحنا نستغل الوقت هذا علشان يعني ننعم بالسعادة، وإلى أن نروح الأوقات. بس الحين مع أول شيء التواصل صار
غير منطقي، مو طبيعي. يعني احنا كبني ادمين متعلمين او الفورميلا مالتنا او مهيئين ان احنا نتواصل مع مجموعه معينه من الناس، ما تكثر. بس انا لما يكون عندي آلاف الناس اللي لازم اتواصل معاها، هذا بحد ذاته اكبر غلط واكبر تعب. لان انت ما تشوف نفسك ولا تشوف اللي حولك، انت لاهي بهالتواصل اللي مزعج ومتعبك، لكن انت ماشي لان تبي تلحق مع القطيع يعني. بس لازم الواحد يعني، انا عن نفسي وايد قننت تواصلي. انا كنت لما اي بوست شيء لازم اشوف منو اللي يكتب ومنو اللي شاف. الحين I post for the sake of posting واطلع من التطبيق. يعني اتذكر حتى قبل تقريبا اسبوع يعني مسجات من انستغرام انه يعني where are you دخلي شوفي. صرت ما اشوف احد ولا افتح مسجات اللي فيها فورورد الفيديوهات. لا ما تتخيلي انا شلون مرتاحه، وايد مرتاحه. بس شنو يعني لما يقعدون يسولفون انتوا دريتوا عن الشيء الفلاني، شنو صار ما ادري، وايد زين. هم يجون يقولوا لي في وقتها تواصل صجي حقيقي بيني وبين شخص قاعد قدامي، خلي يقول لي. وما عندي الفومو هذا الحمد لله. هذا جانب واحد بس حق كل الناس اللي الحين متوهقين في علاقاتهم، الشباب اللي مو قادرين يستقرون في علاقة واحدة، شو رايك على في كل هذا، كل اللي يصير؟ هو لأن ما صار حق الإنسان وقت إنه يقعد مع نفسه، إنه يعرف هو شنو يبي بالضبط. الرتم السريع يخليك ما تفهم أنت شنو تبي أصلاً. فعشان كذي يصير هذه العلاقات السطحية العابرة اللي ما لها هدف، اللي إزعاجها أكثر من فايدتها، والناس مكملة بالإزعاج وتقول ليش أنا تعبانة. أنت جبت التعب حق روحك وبدون إدراك. بدون إدراك. وبعدين دائما يعني إحنا كبشر دائما نلعب دور الضحية. أنا ليش يصير فيني كذي؟ أنا قلت لك إن العوامل الطبيعية هي الوحيدة اللي إحنا ما نقدر نتحكم فيها. anything else أنت تقدر تتحكم. صح. تقدر تصك باب أحد ما مزعجك، حتى لو هو قريب يمك تقدر إنك مضطر إنك تقعد معاه مثلا، تقدر تسوي حواجز ما تتكلم عن المواضيع اللي شوية تزعجك معه. ليش تحسين في طلاق عالي؟ لأن الناس الماديات وايد، الماديات والمثاليات اللي تصير نشوفها في المواقع اللي نعرف كلنا أن هي كذب مو صدق، بس في ناس وايد تصدقها. يعني أنا أستغرب من يعني خصوصا الحريم الكبار لما يقولوا لي ولما سوت كذي فلانة وشفتي شنو أقول لها يعني خالتي ترى يعني أوف كاميرا شيء ثاني، لا تتأثرين. تفكرين هالمقارنات وتأثير الصور والفيديوهات المثالية اللي نشوف الريايل والحريم يقارنون علاقاتهم هم باللي يشوفونه، فما يكونوا مستمتعين باللي عندهم. إيه يحسبون إن في شيء اسمه مثالية وفي شيء اسمه ما فيك ولا غلط. لا كلنا أوادم وكلنا عندنا مليون غلط، بس لازم تعايش. لازم لازم ندور الكور الصجي بالبني آدم اللي أنا حبيته فيه واللي أنا أبي أستمر معاه فيه، وهذا يكون هو اللي أنا أشوفه. أي شيء ثاني أخطاء عيوب ممكن تتغاضى إذا الكور صح، إذا الأساس صح. شو شيء ما تقدرين تسامحينه؟ تصدق ولا شيء. عادي أفكر أنا وايد أتسامح ووايد ما أشيل بقلبي، لأن أنا ما أبي أتعب روحي صراحة. غدر، كذب، عدم ولاء، نفاق، سرقة، في شيء؟ هم كلهم أشياء مو زينة وما بيها تكون في حياتي، والشخص اللي يكون يسويها أقول الله يعينه على روحه، هو المبتلي مو أنا. فأنا أرحمه بصراحة. والحب شو معناته بالنسبة لك؟ الحب
هو انك تكون حقيقي مع البني ادم، وانك تعطي مشاعر، تعطي اهتمام. انا بالنسبه لي هذا الحب. ما احب احد ابي اعطيه. ويوم اكتئبتي زعلتي من ماجدة عشان ما كنتي قادرة تعطين؟ ايه، وايد ازعل. انا اتكلم ان الاكتئاب اللي يعني بعد رسالتي هذه، اما قبل الرساله لا، انا كنت ازعل ان ايش فيك انت كذي، يعني ما كنت افهم ليش، بس ازعل ان ماجدة انت اقوى من كذي، ليش انت قاعد تصيرين كذي، وما كنت افهم. بس الحين ايه، اذا الاكتئاب يعني اقول لا، ما ابي يعني اروح شويه ورا، لان في ناس تحتاجني. هل هالشيء يساعد؟ جدا. يعني عندي سؤال تقني. يوم واحد في اكتئاب، هل في تجربتك انت احسن يقول لا انا اقوى عنكي، ولا يقول لا انا مكتئبه وانا تعبانه ولازم اتقبل هالشيء فيا؟ يعني تقبل هو الاساس. لازم تتقبل، ولازم لازم تحس، تتواضع شويه، تخلي غرورك والايجو مالك وتقول انا ضعيف. هذا اول شيء. هالاعتراف بالضعف يولد قوه، لانك انت كل البرسبشنز تقطها. يصير عندك شيء واحد، انا ضعيف، ما عندي اي تول، خل احاول اجد شيء علشان يطلعني منه، او انه اقول له روح شويه بعدين. يعني عرفت انه هو لانه ما راح يروح فور ايفر، راح يجيك. كيف انت كأم؟ انا كيف انت كأم؟ وايد ايزي جوينج. وايد اللي تونا سووه. بس ليش؟ لاني انا اول شيء اسس صح. بصراحه انا تعبت على البنات، تعبت مو من ناحيه اني انا يعني جسديا تعبت معاهم، لا، انا تعبت اني حاولت قد ما اقدر اني اسسهم صح. وبعدين انا احب هذه الطريقه، اسس في السنين الاولى، وبعدين اطلق العنان حق الشخص نفسه، هو اللي يقرر. وهذا طبعا ما يعجب وايد ناس، لان اعتقد في وايد ناس يحسبون ان عيالهم ملكهم فور ايفر، وهذا غلط. صح، هاي صح، مشكلة وايد كبيرة ان انا بنجب وبشكل وبسوي وبعدل على هواي وعلى امنياتي انا. عشان تشوفين يستوي وايد ضغط انه لازم تدرس هالشيء، ولا حتى مرات اللاعب الكورة اللي فشل يبقى ولده يستوي لاعب كورة ناجح، زي يمكن ما يحب الكورة، بس هو عشان هو ما قدر يبقى ولده يسوي الشيء اللي هو ما قدر عليه. بس مو بصح، يمكن الولد ما يحب اصلا الرياضة. الولد يعني هو كائن حي مستقل، عنده أفكاره وعنده طموحه وعنده أغلاطه ومميزاته، بس هو لازم يقرر. ما يصير. وإحنا ترى وايد عندنا بمجتمعاتنا هالشيء، يعني أنا دائما أحاول أني أسلط الضوء على هالموضوع، أنه لا، خلوا عيالكم يعيشون. يعني هم إذا ماشيين بطريق صح وما عندهم أي مشاكل ولا عندهم، عارفين بالضبط هم شنو يبون، خلوهم. ألاحظ أن النية زينة ماجدة من الأهالي، ولكن التطبيق جدا خاطئ. يعني أنا با أولادي يكونون سعداء ومتوافقين وناجحين ومستقرين. إنزين، هذا صح، اللي أنت ناوي، هي اللي أنا ناوي. أنا إنزين ليش زعلان لو هو يبغى يشتغل شيف؟ ما يصير حد يا أخي يحب يطبخ، لا لازم يكون مهندس. زي لا نرجع للنية. النية شو؟ ولدي سعيد، ولا أنا نظرتي في المجتمع، ولا ولدي ناجح بالمعايير اللي أنا ما أحبها؟ صح.
لازم نسال هالاسئله. أي. هذا موضوع ايجو الانا هاي مالتك ولا شو؟ هو ترى الناس تعلموا على هالشيء لأن شافوه بالفطرة، يعني تعلموا من أجدادهم. ويعني أنا ما ألوم خصوصا الناس الكبار إذا فكروا هالتفكير، لأن they don't know any better صراحة. هذا الشيء اللي يعرفونه. لكن حاليا إحنا واجبنا كآباء وأمهات في هذا الجيل واللي بعدنا لازم نكون يعني أكثر تفتح. والحمد لله السوشيال ميديا ترى على أنها يعني سوت أشياء مو زينة بمجتمعاتنا، لكنها وايد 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 مفيدة. فمع السوشيال ميديا الواحد لازم يعني يشارك، يشوف الناس شلون يعني اللي ناجحين في تربية عيالهم شنو قاعدين يسوون، وممكن يتعلم منهم. صح. تعرفين شو الفيديو حق دكتور جابور، وكان يقول تعرفين احنا في بيوتنا كيف متعودين انه خل البيبي يصيح اول يوم يومين بيتعود انك انت ما بتشله وبينام زين ويشتغل الموضوع هذا، العمليه هاي تشتغل. بس دكتور جابور كان يشرح يقول زين فكروا من جانب الطفل، هل كان اللي مو بعرف يعبر عن عدم ارتياح ولا اللي هو فهو يبكي. انت بمجرد انك ما ياس تصير لو ولا تلبي الدعوه، انت ياس تعلمه شو ان مشاعري انا مش مهمه بما فيه الكفايه، عشان هو يعرف انك موجود بس ما بتي. فهو اول مره افكر فيه من هالنظره، عشان نحن متربين حتى بيوتنا يوم البيبي يصيح يوم يومين بيعتدل بيتدرب صح. الحين ما اعرف لو صح ولا غلط. لا غلط، بس هو جاب لي نظره جديده. اي انا من وجهه نظري يعني هو كلامه صح، انا قصدي وجهه نظري ان الطفل يحتاج الحضن هذا. يعني الحضن وايد مهم حق الطفل، سواء كان يبكي او ما يبكي، انت لازم تحسسه ان انت عندك كل العاطفه والحنان انك تعطيه اياه. فاذا بكى ليش ما تشيله؟ لاحق على المعاناة الولد، يعني عنده دنيا لاحقته أو يعني بيشوفها قدامه. فيعني الواحد لازم، وتصدق الناس اللي معطية عيالها حنان أشوفهم يعني عيالهم يصيرون فظيعين مستقرين جدا. أيضا أنا ما أتكلم فظيعين كنجاح، أنا أتكلم كبشر. هي خلاني أفكر في الموضوع وقال يمكن غلط اللي نسويه. وحتى موضوع الجزاء، إذا أنت ما بتنجح ما بتطلع معنا، ما أوكي في إيجابيات في هالشيء، أنا لازم أشد حيلي أنا كذا، بس أنا أسبين لك أو أعاملك بقسوة عشان أنت ما سويت شيء إني أنا باك اللي أنا بسويه. فمعناته حبي له شروط، حبي مشروط أنا كأم ولا أبو. يوم أنت ولد مبزن ترى أنا ما أحبك. غريب لما تفكرين فيه، الطفل شو يتعلم؟ ليش احنا عندنا مشاكل نفسية؟ من الطفولة. يعني أنا ودي خلاص احنا في عصر الإنترنت والانفتاح وكل المعلومات الحين صايرة بإيدنا، لكن المدارس الحين لازم تغير الفورمولا مالتها. إنه خلاص لا تعطون معلومات تاريخ جغرافيا، أوكي عطوا، بس يعني لازم تعلمون الإنسان شلون يعرف يعيش، شلون يفهم نفسه، شلون يتعامل مع الناس. ترى فن العلاقات هذا بروحه يبيله دروس طويلة سنين يعني. صح. وهذه مشاكلنا. ترى ليش احنا عندنا مشاكل مجتمعاتنا؟ بسبب العلاقات الغير سوية، عدم التعامل السوي. صح. هل شو يسمونه مثل سوشيال سكيلز، يعني مواهب اجتماعية، ان الواحد يعرف حتى يوصف شو يشعر ولا يوصل فكرة صح ولا يتعامل ولا يفهم شخص ثاني. لو تكون اشطر واحد بس ما تعرف تتواصل مع الناس ما بتنجح في الحياة. بالضبط. تقولي ولدي جاي بامتياز، هي بس ما يعرف حتى ما حد يحبه في الصف. إيه؟ ما حد طايقنا. هذا شو بيسوي في شركة؟ مستحيل يكون CEO، مستحيل يكون مدير إدارة. ما حد يطيقه. هل ركزت عليه اجتماعيا؟ هل يعرف يروح الميلس ويصب قهوة ويسولف ويدخل مباراة؟ هذا وايد أهم ترى. جدا. أنا أحب هذه كلمة التواضع، تعني لي الكثير،
لما الواحد ينزل من نفسه، يعني انزل لا ترتفع. والتواضع ترى يعني حتى لما تكون عندك معلومات مثلا تشوف نفسك شوية ان انا احسن، لا ترى الشخص اللي قدامك ممكن يكون عنده اشياء انت ما عندك اياها. صح. كيف انت كجدة؟ زينة. عاملهم كلهم يعني كذي بابيز تويز صراحة. لأن شنو الحلو بسالفة الجدة إن أنا ما عندي مسؤولية، أنا عندي بس هذولا قاعدة ألعب فيهم صراحة. وايد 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 مونسيني الحمد لله يعني. الحمد لله. وأحاول قد ما أقدر إذا الأمهات سووا شيء علشان يعني شوية ذي ديسيبلين ولا هذا، أحاول قد ما أقدر إني ما أتدخل واعطيهم هم القرار. يعني انت سوي بولدك اللي تبينه، انا مالي شغل. ما احب اني اتدخل واطفل انه لا بس علشاني ولا لا. هي عيالها وهي مسؤوله عنهم وهي لها كامل الحريه انها تتصرف معاهم. هذا الصح. سامع في سؤال المكعب؟ لا. حلو. صدق ولا مره؟ لا. شنو المكعب؟ السؤال نحتاج خيالك فيه. اوكي. غمضي لي عينك. اوكي. وتخيلي معي. تخيلي معي ماجدة الصحراء جرداء ما فيها ولا شيء. اوكي. ومرة واحدة تشوفين مكعب. اوصفي لي المكعب. فارغ بس في هذول الفريمز. اوكي. يتحرك. يدور. ايه. اوكي. يدور. او ما ادري ليش تخيلت انه جاي حقي. بس يتحرك. يتحرك ويايني ويدور. يطير مو على الارض. لا على الارض. ثابت. ايه. على التراب. ايه. كم حجمه؟ جاني. اوكي. شنو هذه اللعبه ولا شنو؟ باقي. اوكي. غمضي. العنصر اللي بعده. زين بعد المكعب اللي الحين وصفتي لي اياه تشوفين سلم لادر. وينه؟ قدامي على طوفه. لا ما في طوفه. ما في طوفه؟ المكعب اي تراب كل ما كان. اي. والسلم طلع. وين طلع؟ ورا المكعب. ورا المكعب. لاوي على المكعب ولا مستقل؟ لا بروحه. واعلى ولا اقصى؟ اعلى. جديد ولا قديم؟ جديد. اوكي. بعد السلم اباك تتخيلين حصان خيل. قولي لي وصفي لي الخيل. ابيض. ابيض. وايد في شعر كذي قاعد يطير يتحرك سلو موشن. وين؟ بالصحراء. قريب من اي شيء؟ لا بروحه. بروحه. يركض. اي. يركض باي اتجاه؟ بعيد ولا صوب؟ لا يمر علي كذي. اوكي. بعد غمضي. بعد الخيل تشوفين ورود. وينهم؟ ايرونيكلي قاعده اشوفها تطير. تطير. اوكي. وايد ولا شويه؟ وايد. اوكي. وذابلين ولا احياء؟ لا فريش وبيض. اوكي. ما ادري ليش اشوفها ابيض كلها. وينهم من هذا كله؟ صوب شو؟ they're flying all around. على حوالين كل حوالين كل هذولا. اوكي. واخر شيء اباك تتخيلينه عاصفه. قلت لك انا العوامل الطبيعيه تخرعني. وايد اخاف من العواصف والموج العالي. وايد اخاف. زين شو هالعاصفه اللي نشوفها الحين في هالمنظر؟ قاعده تطير كل هذولا. كل العناصر. ايه. تاثر عليهم. ايه. اوكي. شرح. عندك الكروت؟ اوكي. شكرا. انزين يا ماجدة. هذا اختبار مكعب يسمونه كوكولوجي تيست. اوكي. جابانيز سايكولوجيكال تيست باي مع طبيب نفسي. وايد سؤال يعيبني وايد استعمله. اوكي. المكعب هو الشعور بالذات او الانا اللي هو انت اصلا. انت المكعب. اوكي. حجمه ما كان كبير ولا صغير، كان ميديوم.
فبين الواثق من نفسه بشدة جريء قوي وراغب في الظهور، والصغير اللي هو أنت أقرب للصغير متواضع أكثر خجلا انطوائي وتفضل الاندماج أكثر من التميز. فبين الاثنين. قلتي على سطح الصحراء يدل على الاستقرار منطقي، تعرف ماذا تريده من الحياة وتجتهد للحصول عليه. يدور أو يتحرك، منفتح ذهنيا. very true. طبيعتك تلقائية وقابلة للتكيف adaptable. غير صلب ولا فارغ. فارغ، أنت كان فاضي من الداخل، مشغول باكتشاف ذاتك. حلو والله صح هذا كلامه. زين. السلم هم العائلة والأصدقاء. أي. الوقوف منفصل معناته أنت واثق من نفسك ومستقل، وإذا بعيدا عن المكعب تحل معظم مشاكلك دون مساعدة العائلة والأصدقاء. فأنت تيجي تتخيلين كل مكان أقرب أنت بين مثل سبكترم يعني. أي. أوكي. أعلى من المكعب، تقدر أصدقائك وعائلتك تقديرا كبيرا وتهتم بهم. سلم طويل منفتح وتحتفظ بالعديد من الأصدقاء والمعارف. سلم جديد، صداقاتك جديدة أو لا تعرف أصدقائك جيدا. غريب، هاي رحت لهم جاوبين بينك وبين نفسك. زين. وكان عالي ولا قصير؟ لا كان يعني فوق 12 سلم؟ أي. فوق 12 خطوة ولا أقل؟ لا تقريبا يعني 8 6. أوكي. أي. يعني بين تفضل أن يكون لديك عدد قليل من الأصدقاء ولديك عديد من الأصدقاء ولكنك تستمتع أيضا بصحبة معارفك، يعني بين الاثنين. أوكي. الحصان شريكك المثالي. الحصان كان جميل، فيدل على الجمال والشعر، كان يطير وكان يتحرك. إذا بنيته قوية ترغب في شريك يوثق به ويعتمد عليه. حصان يقفز ويتمايل، تقيم المظاهر الخارجية وترغب بشخص يرضى عنه الآخرون. إذا حصان يتجه نحو المكعب، علاقة جديدة أو تقوية لروابط علاقة قديمة. الحصان يبتعد عن المكعب، عدم الأمان في العلاقة. وأنت قلت يا سمر على كل شيء. أي. أوكي. الحصان قريب من المكعب، علاقة وثيقة. الزهور هم الأطفال. كمية الزهور تشير إلى عدد الأطفال الذي ترغب في إنجابهم أو تكون حولهم، يعني تحبين الأولاد شكلها عشان وايد فيه. حديقة مزدهرة نابضة بالحياة، تعكس صحة أطفالك وازدهارهم وعلاقتك بهم. وأنت قلتي كل مكان، وأول مرة حد يقول لي الورود تطير، أول مرة. إنزين. فوايد شيء غريب بس حلو. وقلتي إنه كان بقرب من كل شيء. فالورود ولا الأطفال اللي في حياتك قريبين من الشريك، قريبين من الأهل والأصدقاء اللي هم السلم، وقريبين منك أنت. فهالأولاد. العاصفة هي المخاوف والضغوطات والإحساس بالتهديد والقلق. قلتي تعصف العاصفة بأي من العناصر مع التأثير عليها، قد تشعر حاليا بالإرهاق بسبب مشاكلك. لديك خوف من النتيجة أكثر من المعركة نفسها. بس. خوف من النتيجة أكثر من المعركة، ترى صح. which is anxiety. صح. usually. صح. عشان الخيال هو القلق يلعب علينا ويكبر الموضوع مرات أكثر، بعدين توصلين تقول الموضوع مو بهالقد، يعني قدرت أحله. صح. تعرفين؟ أول أنا كنت وايد أقلق لدرجة يعني مريبة لما أحد مثلا يقول لي بكلمك بعد شوية. شوفي أكيد شيء عارف. الحين بديت يعني أدرب نفسي إنه شنو بيصير يعني. هذا أول شيء، شنو بيصير. بعدين الشيء الثاني اللي دائما أقوله حق نفسي، قلقك هذا شنو بيسوي، شنو راح يفيد، ما راح يفيد. إذا أنت ما تقدرين تغيرين المشكلة خلاص استسلمي. يعني القلق هو لعبة خيال، يعني بالإنجليزي قايلين شو anxiety is your mind's conspiracy theories. صدق، بس جالس المخ شاطر يسوي لك فيلم وانت ما تعرفين اصلا شو بيسوي. علشان كذي انا ما احب الفانتسي. احب اكون وايد واقعيه، لان الفانتسي تخليك تعجزك، تخليك تخاف، تخليك تطمح حق اشياء انت يمكن مو صدق تبيها، بس يعني وايد مزعجه. الواحد لازم يقعد على الارض شويه ويرضى بالواقع يعني.
أنت تكلمتي عن الخوف، أكثر شيء خوفت اليوم؟ أكثر شيء خوفني، قلت لك الشيء اللي أنا ما أقدر أغيره. يعني بيعورني أو يأذيني أو يأذي اللي أحبه وأنا ما أقدر أتصرف ولا لي سلطة عليه. هذا الشيء الوحيد اللي يخوفني. أي شيء جاي وأنا أعرف إنه هو جاي ما يخوفني. أصعب مرحلة مريتي فيها في حياتك؟ الفترة اللي أثناء الاكتئاب صراحة كانت وايد صعبة، لكنها يعني مع أنها وايد مزعجة وتعور، بس أحسن مرحلة في حياتي. وأسعد لحظة؟ أول ما جبت بنتي شيخة الأولى كان وايد لحظة حلوة. جواب مثالي ولا جواب حقيقي؟ صدقي وايد. عشان الجواب صعب، يعني كمرأة أتوقع وايد صعبة العملية وكذا والتعب والإرهاق. جميلة التجربة هذه، جميلة. يعني بكل ما تحمله الكلمة من معنى بصراحة. يعني لما أنت تطلع يعني من جسدك كائن حي ويكون جزء منك يعني لا. كيف ماجدة تعاملتي مع مرض الوالد يوم كان تعبان؟ كنت وايد شادة على روحي. أنا المسؤولة حالياً. ماكو وقت، يعني ماكو وقت انك تحس انك انت ضعيف ولا انك خايف ولا لا. يعني كنت وايد شاده، يعني تعرف اللي بريس او شو يسمونه بريس اللي كذي، ما ادري اذا الكلمه صح ولا لا، بس اي يعني متشنجه وايد. بس I did it، يعني مع خواتي معاي طبعا، بس يعني we did it. منو الشخص كل ما تذكرينه قلبك يحزن؟ قلبي يحزن؟ ما أعتقد في أحد لما أذكره قلبي يحزن. يعني قصدك I miss him، يعني ميت؟ إيه يدتي هذه عاد، هذه غير. هذه إنسانة أمية ما تكتب ولا تقرأ ولا شيء، ويايا من البداوة والصحراء. عمرها يمكن 15 سنة أو 14 سنة والله نسيت. تزوجت حاكم البلاد. فراحت من بيئة إلى بيئة جدا بسيطة، ما فيها بوليتكس. وانا اتكلم بوليتكس ترى مو بوليتكس يعني بوليتكس البيت، عرفت؟ لما يكون بيت فيه ناس وايد الا ما يصير فيه مشاحنات ومؤامرات وكذي. لما كانت تكلمني عن ان هي شلون انتقلت من هناك وراحت هني، ولانها هي جايه من بيئه بسيطه عرفت تكشفهم كلهم. وايد تعلمت منها وايد. كانت يعني ما يهمها الا الشيء الصجي، يعني ما يهمها بهرجة الحياة. كانت جدا بسيطة، الله يرحمها. امين. تقين تقولين اسمها؟ اي امي مريم. زين امك مريم. اذا امك مريم في الغرفة اللي هني وعندك دقيقة وياها شو تقولين لها؟ اعتقد اقول لها عن الاشياء اللي صارت عقب ما راحت، ان شلون ان هي كانت شيء جدا عظيم عندنا وراح عنا وفقدناه.
يعني أنا لا أزال أفقدها. هي الوحيدة، الشخص الوحيد اللي طلع من حياتي ولا أزال ودي يكون موجود فيها. مبين يعني قلبك يحس يوم تتذكرينها. الله يرحمها. ليش هالقد لها أثر لين اليوم؟ أسستني كإنسانة صراحة، علمتني معنى الحياة الصجي، يعني شلون تعاملها مع الناس. يا الله، يعني شيء فظيع صراحة. يعني شنو عندها طاقة أن ترضي كل اللي حولها، لا حد يزعل. يعني من الصغير للكبير كلهم. وكانت كريمة، وكانت معطاءة، وكانت خفيفة ظل، وكانت تحب الشعر. يعني شيء يعني خليط من وايد أشياء جميلة. مبين عظيمة جدا. عظمتها ببساطتها صدق. وايد بسيطة، بس لأنها بسيطة مخها ما في وايد أشياء تفكر فيها كثر ما هي تطالع صدق الأوادم اللي حولها شنو. عقلها مو مشوش أبدا، مو ملوث بأي شيء أبدا. تعرف ذكرتيني بشيء. عشان شي مرات الأطفال يشوفون الأشياء وايد أوضح عنا نحن. لو شخص زين ولا مو بزين سيدي يحسون. نحن نزخرف، هم لا، ما يصير عنده. حاس لأنه هو بيور. إيه؟ ما تلوث مثلنا. احنا ملوثين للأسف، أفكارنا مشتتة لأننا متلوثين. أفكارنا متلوثة ملوثة. أسامي بناتك؟ شيخة، شريفة، مريم، أمثال. مريم على أمك مريم. أي. وأمثال على أمك. على أمي. وشيخة؟ شيخة على أم جدي. أوكي. وشريفة على أم زوجي. أوكي. افتراضيا، أول شيء لازم أقول ديسكليمر. يا رب الله يعطيك صحة وطولة عمر وسعادة وراحة بال. وياك. لكن سؤال افتراضي، إذا اليوم آخر يوم في حياتك وما لحقتي حين تشوفينهم الأربعة، فبس اللي بيقدرون يشوفون هالفيديو، شو تحسين لازم يسمعون؟ أتوقع إنه أقول لهم إنه عادي إني رحت، كلنا بنروح، يعني هذا شيء طبيعي، لا تزعلون. و يا ريت إني كنت حاطة عندهم ذكرى حلوة، وإني قدرت إني أسعدهم قد ما أقدر. وأقول لهم امشوا بحياتكم مستانسة ولا تحزنون علي أصلاً. يعني أنا وايد برو هالفكرة، إن إحنا لما يعني الموت نشوفه كل يوم من أول ما بدت البشرية، ولكن لا نزال، لا قلنا الموت نقول بعيد الشر، لا هو مو شر، يعني هو بيه، ليش ما نتقبله يعني؟ فأقول لهم تقبلوا إن أنا رحت و you're gonna come soon. كلكم بتيون يعني. قلب ماجدة شكله قلب حلو، إذا ناخذه شو قلب ماجدة يقول لماجدة؟ تركي عقلك شوية وركزي عليه شوية. ما تركزين عليه تحسين؟ لا. صدق؟ إيه، أحاول قد ما أقدر أصير براغماتيك وأصير عملية، وأصير إن العقل يقول كذي مع إنه أدري غلط، بس عشان ما أبي أتعور. دائما أحكم عقلي. And how is that going for you? Well, it's going good. يعني so far I'm good، بس ساعات يعني فعلا أحتاج قلبي.
أحتاج. بس ما يمنع أن تحكيم العقل وايد ساعدني. يعني لو ماشية ورا هذا. حتى خليتيني اختار كلمة جديدة ما قلتها قبل، وتحكيم العاطفة emotional regulation. رايت صح. ضروري. الإنسان اللي ما بقادر يسيطر على عواطفه انفعالي، يضرب، يصارخ، يشتري بسرعة، ياخذ دين بدون ما يفكر، يقول كلمة جارحة، شخص ما بينساه، ولده ما بينساه، زوجته ما بتنساه، هذا بعد إنسان أبدا ما عنده أي ذكاء عاطفي أبدا. هذا ضعف صراحة، لأن صح. الذكاء العاطفي يعتبر قوة. صح. آخر سؤال، ماجدة في كلمة. acceptance، يعني أنا متقبلة. تقبل إيه؟ تقبل شو؟ أي شيء أنا مستسلمة. أي شيء يجي I'm ready for it. أول مرة حد يجاوب هالجواب. صح. شكرا. Thank you. Thank you. Thank you.